Tout se joue avant le petit déj ولا كلشي كيتلعب قبل من الفطور. هادشي اللي غادي نشوفو في لا فيديو ديال اليوم. وسيغمون مادام دخلتو لهاد لا فيديو ما غاديش تكونوا كتقلبوا يلاه تعرفوا لي زافونتاج ديال الفياق بكري، ولكن غادي تكونوا دخلتو سيغمون ولا بروبابلمون باش تعرفوا كيفاش توصلوا لهاد النتيجه هذه. هادشي اللي غادي نعرفوا في هاد الكتاب ديال اليوم. دونك تو سو جو افون لو بتي ديج سو ليفي تو اي ريانفونتي سا في ديال جيف ساندرز. الناس اللي باقي ما قراوش هاد الكتاب انا غادي ندير لكم ملخص خفيف ظريف. دونك في هاد الكتاب كيتناول ثلاثه ديال لي زاكس كبارين. لو بروميير اكس هو لا فاموز الفياق بكري، هذاك لو كونسيبت ديال الفياق بكري مع 5 الصباح بالضبط، العاده اللي كاين عند بزاف الناس اللي ناجحين في حياتهم غادي تكونوا سيغمون سمعتوا بها ولا قريتوا عليها في بلاصه اخرى. دونك هذه الحاجه الاولى اللي كيدوي عليها. الحاجه الثانيه سي لا فو دو روت ولا خارطه الطريق، كيفاش غادي توصل باش تمشي في هاد لا فوا ديال هاد لابيتود ديال 5 الصباح ولا باش تخطط لاهداف وحدين اخرين. واخيرا لاكس الثالث اللي هو لو بلان داكسيون اللي كيمتد على 30 يوم. راكم عارفين ما كيعجبنيش انا نخلي داك لو سسبانس حتى الاخر باش الناس اللي مهتمين فعلا بلو كونسيبت هما اللي غادي يكملوا لا فيديو، الناس اللي ما مهتمينش هما كيكونوا عرفوا بعدا لو دو كوا يساجي لي زاكس بثلاثه وهما كيختاروا واش يكملوا ان اكس بغاو يشوفوا اكزاكتومون في لا فيديو. دونك نبداو باول اكس اللي هو لا فاموز 5 اي ام ولا 5 اور دو ماتان ولا 5 ديال الصباح. انا جي بري كيكو نوت هكا قدامي هكا باش ما ننسى حتى شي حاجه. دونك اول حاجه هاد القضيه ديال 5 ديال الصباح، هذاك كيقول لك بزاف ديال الناس، الاغلبيه ديال الناس، وتقدر انت ولا انت اللي كتفرجي في لا فيديو تكونوا واحد منهم، الناس اللي ما عندهم صعوبه انهم يفيقوا الصباح وكدير الارم الاولى والثانيه والثالثه والرابعه والخامسه وكتجلس كتانولي في الاولى والثانيه والثالثه. دونك الحاجه الاولى اللي غتخليك تبدا هذيك لا جورني ديالك كلكو سوا هذاك لوغير اللي فقتي فيه هو هذاك لو سو دو لي الاول. يعني اون فوا فاش كتسكت لالارم الدماغ ديالك كيولي اصلا هو كيزيد كيعجز على المره الاولى والثانيه والثالثه. داكشي علاش اون فوا كتصوني لالارم ولا بالنسبه للناس اللي عندهم هذيك لوغ بيولوجيك يقدر يفيق بلا لوغ ديال لالارم، اون فوا كتنوض خاصك تنوض من لو لي ديالك. الخطا اللي كيديروا بزاف ديال الناس سورتو دابا مع لي تليفون بورطابل لي ريزو سوسيو كلشي، كتنوض في بلاصه من بلاصتك سورتو الا ما كانش عندك خدمه، الا كان ان ويكاند. بالنسبه للناس اللي ما عندهمش هذوك لي زورير اللي بري ديفيني في الخدمه ديالهم، كتنوض الصباح وكتبقى جالس شاد التليفون جالس في بلاصتك، هذه كتخرج لك فريمون على نص ديال النهار الا ما قلتش لا توتاليتي دو لا جورني. دونك اول حاجه هذاك لو سو دو لي عقلوا عليها. اون فوا تنوض صافي قفز من بلاصتك، راه لو لي ولا السرير دار على قبل واحد ينعس فيه، يعني صافي فقتي نوض من بلاصتك. الحاجه الثانيه سي لو سومي ريغولي. ما يمكنش ليك تبدا واحد العاده ديال الفياق بكري الا ما كانش عندك واحد لو سومي كي ريغولي، واحد لو سومي يعني كتنعس في نفس الوقيته وعندك تقريبا نفس العدد ديال السوايع اللي كتنعسهم كل نهار. هكا الدماغ ديالك كيعتاد على كياخذ واحد لابيتود وكيمشي عليها. ماشي نهار كتنعس مع 12 الليل، نهار كتصبح حتى 4 الصباح، كتسهر حتى 4 الصباح، نهار كتنعس مع 9 الليل، الدماغ كيتخربق عمره ما يقدر يمشي معاك. انت كطلب منه واحد الحاجه فيق بكري ولكن انت مسهر وسالينا وقت، ولا بالعكس نعستي بكري كتفيق تقدر تفيق حتى قبل من هذيك لوغ. دونك ثاني حاجه هي لو سومي ريغولي، نعس تحاول انك تنعس في نفس الوقيته وتفيق في نفس الوقيته. الحاجه الثالثه سي كل واحد وعنده هذاك ال 5 اي ام ديالو. سي فري كو اللي كتقرا بزاف في الكتوبه ولا اللي معروفه هي ال 5 اي ام ولا ال5 ديال الصباح هي اللي معروفه، ولكن صانوبيش راه كل واحد و5 ديال الصباح ديالو. كاين شي حد اللي لاكتيفيتي لا ناتور ديال لاكتيفيتي ديالو ما كتسمحش انه ينوض مع 5 الصباح. لاكتيفيتي ديالو مثلا الى نوكتورن ولا عنده الخدمه وسط العشيه، يعني افضل حاجه هي انك تادابتي هذيك ال 5 اي ام ديالك. يعني ماشي بالضروره تفيق مع 5 الصباح، تقدر تفيق مع 6 مع 7 مع 8 مع 9 مع 10، ماشي الهدف هو انه هذيك الساعه بالضبط، ولكن تادابتيها سولون لو بوزوان ولا ناتور ديال لاكتيفيتي ديالك. رابع حاجه هي تكون عندك لا تو دو ليست. راه شي حاجه اللي بريمورديال. تصور دابا نتايا عندك لا غدلين ما بلانيفيش شنو غادي دير، كيفاش غادي تجيك لا موتيفاسيون انك اصلا غادي تفيق الصباح وغادي تنوض وغادي تبغي تنوض تكون حيوي ونشيط وكلشي. انت اصلا ما عندكش شي حاجه اللي غادي ديرها، ما عندك حتى شي حاجه لا بلانيفي. دونك سي نورمال الناس اللي كتكون عندهم اون تو دو ليست اي دو بريفيرونس تكون دايرها لا في، ما ديرهاش لو جور او جور. يعني تكون الليله اللي قبل تجي تحط لا تو دو ليست ديالك. انا سانسيرمون كنت كندير قبل في لي زاجوندا، سوف كو دابا كتجيني سي بلو براتيك انك ديرها في التليفون بورطابل حيت كيبقى ديما معاك نهار كامل. دونك كنديرها قبل ما نبغي الناس، كندير لا تو دو ليست ديالي غير في بورطابل في البلوك نوت اللي كيكون عندكم.
اي تو بريبار شنو اللي غادي دير لا غد لين، باش حتى فاش كتنوض الدماغ ديالك راه مبريباري خصو ينوض. ها اول حاجه يبدا بها، ثاني حاجه، ثالث حاجه، وهكا كيجي سهل. رابع حاجه ولا خامس حاجه هي القهوه. كاين بزاف ديال الناس اللي مبليين بالقهوه، سورتو هو كيقول لك في الكتاب ديالو بيان سور ما غاديش تجي وغادي تقطع القهوه، غير هو تفادى انه تشربها في ساعات متاخره في الليل، سورتو مثلا الدراري ولا البنات اللي كيبغيو يمشيو في القهوه في العشيه. سي بغي كو دابا ثاني مع كورونا وكلشي وهاد الحظر اللي عندنا 8 د الليل راه كلشي كيدخل، مي من ورا اليوم العيد دايوغ وي اللي نسيت ما قلتش لكم مبروك العيد. المهم ماشي مشكل الناس اللي شافوا هاد لا فيديو من بعد راه يكون فات العيد، الناس اللي غادي يشوفوها نهار العيد مبروك العيد، العيد الفطر ديال رمضان 2021. ما عرفتش هاد لا فيديو امتى غادي تشوفوها. المهم revenons à nos moutons. Donc je disais que 8 د الليل دابا باقيين كيشدوا في 8 د الليل، ولكن اون فوا الا رجع زعما او موان حتى ل 11 د الليل كاين الناس اللي كيجي كيخرج من الخدمه مثلا 6 العشيه ولا هذا، كيمشي كيجلس في قهوه وكيبقى كيشرب في قهوه حتى هي كتزيد كتخليك ما تنعش بكري، ولا ما نعسيش بكري بيان سور ما غاديش تفيق بكري. سادس حاجه هي لاكتيفيتي نوكتورن. ديما الواحد كاين جوج طبيعات ديال الناس، كاين الناس اللي سون بلوس ماتينو ولا عندهم اون طوندونس ماتينال، وكاين الناس اللي عندهم اون طوندونس نوكتورن، يعني كيكونوا بلو برودكتيف. انت اللي كتعرف راسك نورمالمون واش كتكون كيعجبك تخدم اكثر في الصباح ولا اكثر في العشيه. حتى الناس اللي كيقراو باغ اكزومبل كاين اللي كيجي الحفاظه في الصباح سهل كينوض الصباح بكري، دايوغ سي مونكا. اي كاينين الناس اللي كيبقاو حتى لساعات متاخره في الليل باش كيقدروا انهم يحفظوا حسن. دونك كل واحد والطبيعه ديالو. غير هو الا كنتو بغيتو تمشيو لهاد القضيه ديال الفياق بكري وبغيتو تكون عندكم ان سومي ريغولي، عافاكم اختاروا اون اكتيفيتي نوكتورن اللي ما تكونش كتجهدكم كتمنعكم انكم تنعسوا بكري. باغ اكزومبل تكون في الليل عاده كتشد التليفون، الحاجه اللي كنديروها كاملين، عاده كتشد التليفون بزاف، عاده كتشوف التلفازه بزاف، عاده كتحل البيسي كتبدا تخدم بزاف. دونك هاد لي زاكتيفيتي كيصعبوا عليك القضيه ديال الناس. دونك لاكتيفيتي نوكتورن اللي كينصح بها اكثر سي كو تكون اون اكتيفيتي اللي كي بلوس طوندونس ا تو ديتوندر، يعني تقرا شي كتاب، دير اون ميديتاسيون، شي حاجه اللي كتكون كترخيك قبل ما تنعس، ماشي دير شي حاجه اللي فيها الادرينالين ولا شي حاجه فيها دي اون اكتيفيتي اللي فيها هكا اون انرجي. دونك اختاروا لاكتيفيتي نوكتورن كي فو كونفيان لو بلوس. الحاجه الاخرى في هذا اللاكس الاول هي لو بوتي تا بوتي. بيان سور في اي حاجه في اي ابيتود كيف ما عارفين راه ما يمكنش نجيو واحد كيجيه صعوبه، كتجي واحد صعوبه كبيره انه يفيق بكري، غيكون كاين عسوات 12 النهار غادي تجي لا غد لين غادي دير لالام مع 5 الصباح. المشكل اللي غادي يوقع سكو غادي دير لالام ما غاديش تفيق، غادي تبدا تسكت فيها، غادي يجيك الاحباط من اول نهار اي تو فا لاشي لافير. اي سي سا لو بلو دونجورو، حيت كون تو لاش لافير سي بلو ديفيسيل انك تعاود داك الخطوه من جديد. داكشي علاش بشويه بشويه بداو تطلعوا لوغيغ اللي كنتو كتفيقوا فيه اللي متعودين عليه بشويه بشويه حتى توصلوا لوغ اللي نتوما اختاريتوها. دونك هذا هو اللاكس الاول، درت فيه 8 دقائق تبارك الله والصلاه على النبي. ندوزو اللاكس الثاني. دونك لاكس الثاني سي لا فو دو روت ولا خريطه الطريق. اوكي حنا تعرفنا على كيفاش غادي تمشي في هذيك 5 اي ام ولا نطي في نابورت كيل الساعه اللي اختاريتي نتايا، الله يجعلها ما تكون 3 الصباح 4 الصباح 10 الصباح انت صافي فقتي اوكي حتى لهنايا مزيان ما كاين حتى شي مشكل. ايوا غير الا كان هذا السيد ولا هذه السيده غادي يفيق اي نا غيان فوتر دو سا جورني، يعني غادي ينوض وما عنده حتى شي حاجه ما يدير بلا ما تنوض بلا ما تسدير هذيك 5 ديال الصباح. داكشي علاش هو في هذا الكتاب حط خريطه الطريق، يعني خاصك تكون سي فري كدير هذيك لا تو دو ليست ديال دي طاش كي سون لي صغارين. مثلا كاين واحد اللي كيقرا ما عنده زعما شي حاجه ديال الخدمه اللي خدام عليها، يعني راه باينه غادي يمشي لغد لين القرايه، ولا واحد اللي خدام غادي يمشي لغد لين الخدمه الا كانت شي خدمه اللي عاديه. هذيك لا تو دو ليست تقدر دير لها غير شي حوايج صغارين في الدار، غادي دير تمشي تشوف شي حد، غادي تصوني على شي حد تسول عليه، غادي دير دي كورس، غادي دير الميناج، المهم يكون عندك واخا حوايج صغارين يكونوا كاتبهم. مي في هاد خريطه الطريق كيحط لك لي زاكس دو لا في بلوتو، يعني كيقول لك اول حاجه نورمالمون كل واحد راه كيكون عنده دي زوبجيكتيف، كاين اللي كيحطهم بالعام، كاين اللي كيقول لك هاد العام انا خاصني نجمع قدا ديال الفلوس، انا هاد العام خاصني نبدل البوست، انا هاد العام خاصني نتحول من هاد الدار، انا هاد العام خاصني نفرج الدار، انا هاد العام خاصني نشد الباك. المهم كل واحد كيحط لي زوبجيكتيف انويل. كيقول لك هاد القضيه الي ابانير لي زوبجيكتيف باش تقدر توصل ليهم، ما تحطش دي زوبجيكتيف اللي كبارين وانويل، هذه حاجه اللي معروفه. دونك ديما كتمشي كديسباتشيهم، كتحط دي زوبجيكتيف تريمستريال ومنهم كتحط دي زوبجيكتيف
مونسويل على كل شهر، ومنهم كتحط دي زوبجيكتيف ابري يقدر يكون ويكلي يعني باغ سيمين ولا ميم باغ جور، كل نهار شويه بشويه بشويه شنو غادي دير هكا تقدر توصل لهذاك لوبجيكتيف انويل كبير. هادشي كامل غير باش ما تحبطش بيان سور، وباش تمشي خطوه بخطوه، وفاش كتمشي خطوه بخطوه كتشوف هذوك النجاحات الصغارين وكتزيد كتحمسك. مثلا ان يوتيوبر ولا ان انستغرامور ولا ان تيك توكر، المهم دابا هاد عطيت مثال بواحد الحاجه اللي ملموسه اللي كنشوفوها بزاف. كتجي واحد مثلا كتجي يلاه حليتي ان كونط كنقول انا غادي بغيت هاد العام غادي نوصل للمليون ابوني باغ اكزومبل، كتجي الا حطيتي مليون وبقيتي كتشوف باللي غادا بشويه بشويه راه ما صافي كتفقد هذاك الحماس. سوف كو الا مشيتي حطيتي كتقول هاد الشهر خاصني نوصل ل 1000، الشهر الجاي ل 2000، وكتشوف هذاك لو ريزولطا ايميديا، حيت هكا كيفاش الدماغ ديالنا داير. الا شفتي لو ريزولطا كتزيد تحمس، الا ما شفتيش لو ريزولطا صافي كتحبط. دونك هذا كان المثال على لي زوبجيكتيف انويل اباني ولا ماشي حتى اباني مي ا ديسباتشي اون سو اوبجيكتيف. الحاجه الثانيه سي بارابور لي زابيتود. باغ اكزومبل كون جو دي ابيتود انا كنشوف لي نوت باش ما ننساش شي حاجه. جو دي الفياق بكري اللي هي هذه لو كونسيبت اللي دوينا عليه في لا فيديو. جو دي مثلا ليدغاتاسيون، كاين اللي خاصو يبقى اون نوفيل ابيتود اللي غادي يدير في حياته. انا كنعطيكم اونتر طون دي زيكزامبل هكا كتشوفوا تقدروا تاخذوا دي زيكزامبل وتقدروا نتوما تطبقوهم. سينو انا جو بارل دو كونسيبت دي زابيتود اون جينيرال، يعني خاصك تو ابليك في حياتك واحد لي زابيتود وتبقى بشويه بشويه تتعود عليهم. دونك جو ديزي سو لو فيتو يعني تفيق بكري، ليدغاتاسيون يعني تكون كو سو ليدغاتاسيون ديال انترن، يعني خاصك تكون كتشرب كثر الماء بزاف، ولا ليدغاتاسيون اكسترن يعني تكون كترطب الجسم ديالك، البشره ديالك، الوجه ديالك، الشعر ديالك ايتترا. كاين هذا بالنسبه لي اون ابيتود اللي خصو يزيدها في الحياه ديالو. لا ميديتاسيون، لو بتي داج، كاين الناس اللي ما كيفطروش، كاين اللي يلاه غادي ياخذها اون ابيتود انه يولي كيفطر كل نهار. كاين لابيتود عاود ثاني اللي كنديروها في كل عام، سبور، خاصني ندخل سبور هذا العام ولا هذا الشهر ولا هذا المهم خصني نبدا لا براتيك. كاين اون ابيتود باغ اكزومبل انه يبدا يقرا كتب اكثر. دونك هادو بارمي دي زابيتود اللي خاصكم انستوريهم في الحياه ديالكم. الحاجه الثالثه سي لا روتين. لا روتين سي اون جورني كي سو ريبيت، يعني كتجي كتحط هذا جورني ايديال ديالي كيفاش بغيتها دوز. كتقول ها انا بغيت نفيق الصباح ناخذ اون دوش بارده. انا نعطيكم عاوتاني كنعطيكم دي زيكزامبل حيت جيم بيان انه يكون سي بلو بالبابل، ما نبقاش ندوي غير في لا تيوري. نعطيكم ان اكزومبل ديال اون جورني تيب. مثلا نوض في الصباح مع 5 الصباح ولا مع الفجر باغ اكزومبل، ناخذ اون دوش بالماء بارد، نصلي، ناخذ لو بتي داج ديالي، من موراها نمشي للخدمه، نرجع نتغدى باغ اكزومبل في الدار مع لا فامي ولا شي حاجه، نمشي نرجع ندير خدمه اخرى، نجي نخدم شويه مازال على لي ريزو سوسيو، ولا نمشي نشوف العائله الا ما كنتش انا معاهم، نرجع نقرا واحد كتاب، نتعلم اون لونغ، ولا نمشي للسونتر نقرا فيه شي لونغ ولا ندير فيه شي فورماسيون، نرجع ندير شويه ديال لا ميديتاسيون، نعس باغ اكزومبل. هذه سي اون جورني تيب. امتى كتولي اون روتين؟ سي لا جورني تيب ولا ايديال اللي كتاخذ، اللي تو ايماجين انها هي داك هي اللي بغيتي اي تو لا ريبيت. صافي سي سامبل، زعما هذه هي لا روتين، ديرها اليوم، ديرها غدا، ديرها بعد غدا، ا فورس دو ريفير لي شوز كتولي عندك اون روتين. وخامس حاجه هي لا ولا رابع حاجه هي لا هيبر برودكتيفيتي. زعما بور اتر هيبر برودكتيف كيعطيك دي كلي ولا واحد دي كلي دو ريوسيت ديال هاد القضيه. باش تكون هيبر برودكتيف خاصك قالك اول حاجه انه تكون كسونتراليزي كلشي. باغ اكزومبل الا دوينا مثلا على الحفاظه، كاين اللي مثلا غادي تقرا شويه في الكتوبه، تقرا شويه في لي بوليكوبي كيعطيو لي بروف، تقرا شويه في بيسي، تبقى عندك شي حاجه في التليفون، عندك شي حاجه في لي زاجوندا في لي نوت ديالك، عندك المهم سي ايباربيي بارتو. يقول لك اول حاجه باش انك تكون هيبر برودكتيف فيها تحاول انك تسونتراليزي كلشي في بلاصه وحده، يعني تقرا كلشي في بلاصه وحده. باغ اكزومبل ولا في الخدمه، عندك الخدمه كتخدم مثلا الناس اللي كيخدموا من الدار، تقدر تخدم في هذا البيت وهذاك البيت وهذا البيت وهذا البيت وهذا البيت ولا وراقك بارتو، ولا الامور ديال الخدمه بارتو. كيقول لك سونتراليزي كلشي في بلاصه وحده. ميم شوز بالنسبه للحوايج، كاين اللي حوايج هنا زعما في كاع الامثله سافا افيك تو لي زيكزومبل، تحط حوايج هنا وحوايج هنا وحوايج هنا، ديما عقلك مش تسمع بزاف د الحوايج، سونتراليزي كلشي في بلاصه وحده.
الحاجه الثانيه اللي كيقول لك باش تكون ايبر برودكتيف هي تحيد عليك لا ديستراكسيون، وهذه حاجه معروفه. الا كنتي بغيتي تخدم على واحد الحاجه، عندك مثلا واحد الخدمه خصك ديرها في واحد ساعتين ديال المكانه، حيد عليك التليفون من حداك، حيد عليك التلفازه من حداك، حيد عليك توت سورس دو ديستراكسيون اللي تقدر تلاهيك على هذيك الخدمه. الحاجه الرابعه سي اون تاش ا لا فوا. سورتو البنات معروفين اننا دي مولتي تاسكر. الناس اللي ما عارفينش سي كوا لو تيرم مولتي تاسكر، مولتي تاسكر سي كيلكان اللي كيقدر يدير بزاف ديال الحوايج بدقه واحده. وهاد القضيه معروفين بها البنات اون جينيرال ولا العيالات لو جونغ فيمينا. دونك البنات عندهم القدره سبحان الله زعما من عند الله. كنشوف مثلا الامهات ولا ربات البيوت انهم قادرين انهم يربيو الاولاد، قادرين انهم يديروا لو ميناج، قادرين انهم يقابلوا الدار، يقابلوا الزوج، يقابلوا بزاف ديال الحوايج في دقه واحده. دونك هذاك لو مولتي تاسكين بارفوا كيكون مضر لا برودكتيفيتي ديالك. دونك احسن حاجه هي انك دير اون سول طاش على فوا. سي فري كو صعيبه بالنسبه للناس، مثلا انا كيعجبني ما كنقدرش خاصني ندير بزاف ديال لي زاكتيفيتي في دقه واحده. كيقول لك خاصك دير اون سول طاش على فوا باش عقلك يبقى مركز معاها وتكون ايبر برودكتيف فيها وتوصل لاحسن النتائج. ثالث ولا رابع حاجه سي لا بواطه دو ريسبسيون زيرو. هذه بالنسبه للناس اللي مثلا كيتعاملوا بالاوتلوك ولا جيميل، المهم اون بواط ميل. كيقول لك وهذا الشيء صالح لي ريزو سوسيو، صالح الواتساب، فيسبوك، انستغرام، يوتيوب، لي ميساج، لي زابيل، لا بواط ميل. كيقول لك خاصك باش دماغك يبقى منظم ويكون برودكتيف، خاصك ديما يكون عندك لا بواط ميل زيرو، لا بواط دو ريسبسيون زيرو. يعني تكون قاري كاع لي زيميل ديالك، ما تخليش النهار يدوز. حاول ما امكن. سي فري كو صعيبه. انا باغ اكزومبل في مون ديرني بوست راه كيوصلني او موين 623 ميل في النهار او موين. دونك امبوسيبل زعما جي توت اسيي مي سي امبوسيبل انني نقرا كل شيء في نهار واحد. كل نهار حيت سورتو كيكون عندك بزاف ديال الحوايج اخرين اون باراليل. مي حاولوا ما امكن بالنسبه للناس اللي عندهم وتيره اقل واحد شويه، ديما لا بواط ميل ديالك تكون فيها زيرو ميساج لو نون لو زعما. يعني ديما تكون اجور كتقرا كاع لي ميساج ديالك. بالنسبه كاع حتى لي ريزو سوسيو، واتساب، كلشي عمركم ما تخليو حتى لي نوتيفيكاسيون. كاين الناس اللي مانياك واحد شويه، كاين الناس اللي كديرونجيهم هاد القضيه، ما كتقدرش تشوف في ليكرون ديالك وكتبان لك ابليكاسيون حداها 1 2 3 4 5 6 7 100. زعما كنقول باز بالنسبه للناس اللي كيلقى عندهم 500 ميساج نون لو 7000 ابيل. حاولوا انكم تخليو عندكم كلشي ا زيرو، هكا كتنقي حتى الصوره فاش كتشوفها عينيك كتقول راه ما بقاش تابعاني واحد الحاجه باش نديرها. الحاجه الاخرى في هذه سي لو رونجمون. بيان سور خاصك لو بيرو دو طرافاي ولا لا طابل دو طرافاي ديالك ولا البلاصه فين كتخدم فيها ولا فين كتقرا فيها تكون ديما رونجي. يعني فين ما ساليتي الخدمه ديالك. علاش كاينين لي 5 اس؟ علاش اصلا تختاروا لي 5 اس؟ الناس اللي في لي زوزين ولا في المهم خدامين اون جينيرال غادي يعرفوا دو كوا يساجي. ديما فاش تسالي من لو بوست ديالك ولا فاش تسالي من الخدمه ديالك اللي كدير في واحد البلاصه، ديك الساعه جمعها باش لا غد لين ولا المره اللي من موراها فاش كتجي كتبغي تخدم فيها كتلقاها خاويه، وهكا كتكون بلو برودكتيف. والحاجه الاخرى وقيلا غادي نوصل 20 دقيقه. هذا الفيديو كان خصكم شي قهيوه ولا اتاي وتجلسوا تفرجوا على خاطركم. دونك الحاجه لاكس الثالث هكا دينا لو دوزيام اكس. لو ترويزيام اكس سي لو بلان داكسيون اون 30 جور. كيقول لك كاين هاد القضيه ديال لي ديلي مختلفين فيها بزاف الناس. كيقول لك 7 ايام، كيقول لك 21 يوم. انا صراحه قريت على بزاف ديال الحوايج في هذا الكتاب بالضبط. كيقول لك لو بلان داكسيون ايلي سور 30 جور، يعني كتاخذ شهر من البدايه حتى الاخر. كل نهار كتحط ليه ان بلان داكسيون ديال هذاك النهار. يعني كتقول انا بغيت نوصل لواحد الحاجه، مثلا هاد القضيه ديال الفياق بكري، وكل نهار غادي ندير واحد الحاجه في النهار ديالي باش نحس براسي برودكتيف. يعني كتقول النهار الاول شنو غادي ندير، النهار الثاني غرادويلمون كتبدا غادي اي تو مونت اون ايشيل بشويه حتى كتجي كتسالي هذاك الشهر ديالك. كتكون عندك اون روتين اللي تبعتيها اللي ولات عندك انكولكي ولا كاينه صافي عندك انستوري في الحياه ديالك. كتولي كتجيك ساهل بلا ما تفكر فيها، كديرها كل نهار. دونك هادشي اللي كاين. انا بالنسبه لهذا الكتاب هذا دونك الحاجه اللي قررت انني ندير اون فوا نسالي ان ليفر اي يبان لي زوين غادي نولي كنهديه لوحده من لي كليون ديالي في ميزون فريبري. دونك وحده من لي كليون ديالي توقع انه زعما غادي يوصلها هذا الكتاب مع لا بروشين كوموند ان شاء الله، حيت فريمون زعما مزيان. اي جو لو ريكوموند. وحتى الا ما كنتيش انت ولا انت غادي تقراه، المهم ها هو حطيت لك
لو نون ديالو تقدر تلقى دي زيكستري سور انترنيت وتقدر حتى تقراه اون فورما نوميريك. انا المهم عطيتك الخلاصه هي هذه، هادشي اللي كاين. كنتمنى تكون لا فيديو عجبتكم، ونتلاقاو في ان بروشين ليفر. والا كان عندكم ان ليفر اللي تريكومونديوه ليا نيزيتي با انكم تقولوها لي اون كومونتير. تهلاو في ريوسكم والكتاب الجاي. باي باي.